اكو واحد دائما يشتاق لوليفه، واكو غيري يعني غيرها يشتاق لوليفه دائما يا محمد، ما يتلاقى وياه دائما، ويروح يفتر بالسلف، يفتر بالمنطقة، يفتر فما يلاقي. يوم من الايام لاقاش قال له عليك امك وحسها، عليك امك وحسها وكل نواعيها، هاك واحد وعدها تخلي. انا ببيتنا بس روحي ما هو وياي، روح تهيم لك كل ما تحاكيها، سرق ابن السلف كم صرت رايح راد، سرق عتبة بابكم يومية امر بيها، ميل الساعة كم نفتر على البيبان، واقول انا ريحتك بس كون الاقيها، خايب بردة بعاصفة لو هزن ليك الشوق، وتغثني الناس لو شوفك تماشيها، وعلم من اشتاق لك لو ب12 بالليل، ركض لدياركم يا وليفة قضيها، السلف من لو بقد ما على السلف مريت على ساعة وبالسلف طرقاعة اسويها. صورة ببيتكم علقني راغب هاي، المهم شوفة رسومك نستلذ بيها.